Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Twistin' dope, lean, and the Fanta. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أحمد وأحمد Games. رجعت لكم فيديو جديد، وفيديو اليوم طبعا ما عليكم بسكني، لأن نزلت التعديل الجديد وسكني راح، وراح أرجعه. أعرف يعني طريقة شلون ترجع العوالم مالتك أو شلون ترجع ال skin مالتك. ف اكو واحد بالتعليقات كتب لي شلون عوالمي انمسحت، شلون ارجعها. طبعا هذا هو تعليقه قدامكم، فان شاء الله ارجعها. وخلنا نطب المقطع. فيديو اليوم هو عبارة شلون تبني برج كبير خلال 5 دقايق او 3 دقايق بدون ما تتعب، وبرج جدا حلو مثل هذا الوراية، مو البقرة، مثل هذا البرج الوراية. شوف شي حلو، تقدرون تتنقشوا وتسووا له. هذا بنيته ب5 دقايق ويا الزينة هاي، بعد انت بكيفك الزينة. فيلا خلينا نبدي المقطع. طبعا شباب، الاشياء اللي نحتاجها اللي هو ال cobblestone، اللي هو هذا cobblestone، لازم cobblestone ما يصير، انا هسه اقول لكم ليش. وتحتاجون bucket lava، bucket lava، وتحتاجون bucket ماي همينة، وتحتاجون ال glowstone، عمود ال glowstone، عمود تزينون بيه البيت، اي بلوكة تريدون تزينون بيها البيت. فانا اختاريت هاي الخشب لان شفت لونه كلش كلش حلو راهم على البيت. فيلا خلينا شلون نبني البيت. فنبعد شوية، نبعد نبعد هنا مثلا. تجيبون ال cobblestone، تخلون بلوكة بالقاع وتصعدون حسب الارتفاع اللي تريدون بيه البرج. مثلا نقول ارتفاع البرج انا اريده، شوف هيجي، نسوي قول البرج نريده هيج، وتكسرون ذني الجوا. كسرهن. Okay، هسه طبعا هذني كسرناهن. هسه تحددون مساحة البيت. هنا احنا حددنا الارتفاع، فهسه نحن راح نحدد المساحة. نختار هيجي مثلا 1 2 3، انتو تحددوها. مثلا هذا العرض، نكمل منه هيجي، مثلا نكبره بعد شوية، قول هذا همينه نكبره بعد وحدة، ونكمله منه نجره. تكملوا كله تجروه، تجيبون هذا تقفلوه. قفلنا هيك راح يصير عندكم مربع. فهسه ايش تجون تسوون؟ تجيبون اللافا. انتبهوا مو هنا تخلوها، تخلوها على الصفاح هنا، 1 3 4 5، هنا على كل بلوكة تخلون وحدة، لا تخلون أكثر من وحدة لأن راح يضوجكم إذا تخلون أكثر من وحدة. تكملون هذا كليته. نكمله هذا هم من هنا نكمله. يلا هذا راح يكمل. فالمهم هو تقبطون البيت كله لحد ما يكمل. لا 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 لا، لا يتخربط. Okay، بس ديباكم لا يتخربط على ما البيت يكمل كله. كملنا. هسه تنتظرون اللافا على ما تنزل، ويعني تنزل كلها توصل للقاع. شباب مثل ما تشوفون هذا شكل النهائي للبيت. نزل الحمام. وباح هذا خطير الخنزير. راسي هنا قبقة قبل حر. فهسه مثل ما تشوفون هذا الشكل النهائي للبيت. هسه تجون تسوون، تجيبون المي، تخلون بلوكة بلوكة هنا. شوفوا نزل لحد وين ما ينتهي تكملوه. دير بالكم تخلون منه على ال obsidian، لا، لوين ما ينتهي تكملوه، عندي يصير متساوي. فتخلوا مثلا، خلينا هنا، شوفوا اللي وين راح يوصل، كملوا هنا. تخلون وحدة من هنا، تجيبون المهم يعني تكملوا كله. خلي وحدة. ليش باقينا هنا اخر وحدة؟ هاي زي ما تشوفون مطرت. مثل ما تشوفون هسه شو تسوون؟ تعوفون هاي اللافا تنزل، مثل ما تشوفون هاي اللافا تعوفوها تنزل. طبعا هي راح تنزل على كيفها. ما شو تسوون؟ تجيبون bucket فارغ، تجيبون bucket فارغ وتشيلون الماي كله. شوفوا تروحون انتوا امشوا وظلوا دوسوا، والمكان هو راح ينشال بالماي. لا هذا بس انصحكم دير بالكم لا تخربطون. هسه انا هاي انكسرت البلوكة مثل ما شفتوا، فتقريبا شوية راح يخرب البناء، او مو يخرب البناء، راح تخرب بلوكة، يعني مو مشكلة. بس مثل ما قلت لكم دير بالكم لا تكسرون اي بلوك. طبعا تشيلوا الماي كله تم تبقون وحدة مثل ما شفتوا. بس هذا الماي راح يظل ينزل. شفتوا هنا هاي البلوكات، بس تجون طبعا اللعبة راح تلاقي يمكم شي اكيد لان فشي يعني طويل. بس تخلون هذا لحد ما ينزل يصير بالقاع هو واللافا. طبعا شباب هذا الشكل النهائي للبيت من يكمل اللافا، وهاي راح يصير هيجي. فانتو يعني الاشياء مثلا يعني المو عدلة تعدلوها، مثلا هنا هاي تعدلوا، يعني انتو حسب ارادتكم. لا وانتو ما باقي غير الزينون، انتو يعني بس البيت انتو تبقون الزينون يعني حسب رأيكم. بس انا يعني زينت البيت هذا شلون ما ردت يعني، فانت بكيفك يعني، وانت تقدر تختار مثلا من انا تسوي لك cobblestone، تسوي هيجي، تقدر اي شي تسوي. اي شي يعني انت ببالك تقدر تسوي. هنا تملي هذا ال redstone، قصدي وش بيني، قد تملو glowstone، اي شي انت تريده، يعني انت زينه حسب ما تريد، يعني يطلع على يعني على اساس يطلع يعني الشكل حلو ومضبوط. يعني مثلا شوفوا انا هسه شلون سويتها. مثلا هسه انا سويته، وتقدرون تكملون كليته وتقدرون تخلون فراغ، يعني مثلي انا هسه مثلا هي سويته. انتو تقدرون تسوون نقشات. يعني راح بوصل لكم الفكرة. يعني المهم انت شلون ما تريد تسوي. طبعا شباب، مثل ما تشوفون هنا وصلنا نهاية المقطع. اتمنى المقطع يعجبكم، لا تنسون تدعمونا ب like واشتراك بالقناة. كان معكم احمد واحمد Games، ونشوفكم في مقطع جديد، ومع السلامة.